علم الدين الضروري. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. من أركان الصلاة أحبابي الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وهي الركن الخامس عشر من أركان الصلاة. بعد أن يقرأ التحيات التشهد الأخير يقرأ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، كأن يقول اللهم صل على محمد. والأحسن الصلاة الإبراهيمية، هذا أكمل. ثم كذلك أحبابي بعدها يكون السلام، وهو الركن السادس عشر، السلام عليكم، هذا الركن. أما زيادة ورحمة الله وبركاته في التسليمة الأولى، هذه الزيادة سنة، والتسليمة الثانية كلها سنة، والالتفاتتان سنة. إذن الركن هو أن يقول باللسان، وأما الترتيب فهو الركن السابع عشر. فإذا أركان الصلاة 17 في مذهب الإمام الشافعي، فلا يترك الواحد منا الترتيب. يعني مثلا لا يتعمد أن يسجد قبل أن يركع، فإن فعل ذلك بطلت صلاته. فالترتيب ركن من أركان الصلاة لا بد منه.